كتير مهم تناول البروتين نحن وعم نعمل ski، يعني البروتين هن اللي رح يعملوا تحسين للعضل اللي عم بيتكسر نحن وعم نعمل ski. فينا ندخل chicken، فينا ندخل meat، فينا ندخل peanut butter، فينا ندخل تركي او eggs، ولكن كتير مهم انه نكون عم نتناول بروتين ومش نتجنبه.